إذن الأستاذ موسى عثمان كردي من جبل الأكراد، من قرية سلة الزهور في ريف جسر الشغور الشرقي تابع لمحافظة إدلب، حاصل على شهادة إجازة في الأدب العربي، وهو معنا ضيف. أهلا وسهلا فيك أستاذ موسى. الله يسلمك، أهلا وسهلا فيك أستاذ، وتحية لجميع ضيوفك الكرد بجميع روجافا من عفرين حتى قامشلو سرسريمن. زۆر سپاس ji te re, ser serê min, ser çavê me. مامۆستا موسى، نحكي عربي، خاصة انه اهلنا بالجبل غالبيتهم بيحكوا عربي. يا ريت يا ريت بالاول تقلنا على جسر الشغور، وين بيقع جسر الشغور؟ جسر الشغور تقع على طريق عام لاذقية حلب، تبعد عن حلب تقريبا 60 أو 65 كيلومتر، وعن حلب تقريبا عن اللاذقية 65 كيلومتر، وعن حلب تقريبا 90 كيلومتر. تقع على الضفة الغربية من نهر العاصي، وهي قريبة جدا من جبل الأكراد. قريبة جدا من جبل الأكراد. الأكراد. إذن جسر الشغور ما بيعتبر جزء من جبل الأكراد؟ هي على أطراف جبل الأكراد. أطراف هي جبل على أطراف، الأكراد. وحتى أن نعم نعم، حتى أنك في كثير من العائلات الكرد في جبل الأكراد ساكنين بجسر الشغور، في كثير عائلات، ومن من كل ضياع جبل الأكراد في عائلات ساكنين بجسر الشغور. في مشكلة بالصوت. إدلب، بما أنك من قرية سلة الزهور يلي بتقع بريف جسر الشغور الشرقي، راح نحكي عن صحيح. ريف جسر الشغور الشرقي. نعم. يا كثير واضح، عم يقولوا إنه الصوت كثير واضح. يا ريت تقلنا في كم قرية وحي في ريف جسر الشغور الشرقي كردية وأسمائهم. okay okay. القرى الشرقية في ريف جسر الشغور الشرقي تقريبا 9 قرى أو 10 قرى. أكبرها معمل السكر، تعداده يمكن أكثر من 4000 أو 5000 نسمة. صح. في ضيعة الكفير جنوب معمل السكر. هؤلاء الضيع قريبين جدا من جسر الشغور، يعني حتى حي معمل السكر يعتبر كأنه حي من أحياء جسر الشغور. نبتعد قليلا إلى الجبل الوسطاني، هناك قرية بزيت وهي المهد للقرى الكردية، يعني هي القرية الأم للقرى الكردية المجاورة مثل بالس، عين الحمراء، سلة الزهور، المشيرفة، سلة الزهور ومزرعة بقداش وبعض العائلات المتفرقة هنا هناك، كلها ترجع إلى بزيت. بزيت. ماشي أستاذ. إذن هناك عندنا معمل، اي نعم، إذن عندنا هناك معمل السكر، معمل وقرية السكر. بلميس تقع، ايه، وعندنا كمان ضيعة اسمها بلميس. بلميس. تقع شمال جسر الشغور، شمال شرق جسر الشغور، في منطقة قريبة من مشمشان والكستن. هي ضيعة كامل كردية بالكامل. طيب بلميس بزيت. تفضل. إذا عندنا أول شيء بلميس شمال جسر الشغور، جنوب جسر الشغور حي معمل السكر والكفير، بالإضافة إلى بزيت، وسلة الزهور والمشيرفة وعين الحمراء وبالس ومزرعة بقداش، وكمان في عندنا وطبة أغلبهم كرد، وفي قيماس في بيت عبد الله كمان هني كرد. هذه القرى كلها متجاورة. كلها متجاورة. يا ترى بزيت، أنت كنت تقول إنه بزوطة كنا يعني تسميتها. أيوة. بزوطة؟ ايه، هي كانت اجداء اسلافنا، يعني من ايام جدي وقبل كلهم كانوا يتكلمون اللغه الكرديه، كان اسمها بزوت، بزوتا. يعني الجمره. ايوه الجمر، ايوه الجمر، كانوا كريمين كريمين لهيك سموها بزوت. يعني بيخبزوا كثير على الحطب. اذا اسم القريه اسم كردي، وبلميس كمان اسم كردي. اسمه كردي بزيت، وحتى اسماء الاراضي كرديه. مثلا عندنا كلمه الزوره، كان في طريق القوافل قبل الطريق العام، ايام فرنسا كان في طريق القوافل اللي بيمروا جمال وما جمال، بيمروا من عنا من بزيت وبينزلوا على جسر الشغور. فعندنا منطقة اسمها الزوره، يعني انت ما فيك تمر منها لتدفع مصاري، فكان يدفعوا مصاري للكرد ليجتازوا هاي المنطقة، فسميت منطقة الزوره، يعني بالصعوبه لتجتازها. صح. فكانوا الكرد بيحموا هالقوافل، بس بالمقابل بياخذوا مصاري منهم. في عندنا الزوره، في عندنا الدشت، في عندنا سيخور، في عندنا الجور، الدشت، في كثير اسماء لحد اليوم اسمها كردي لليوم. اوه تمام. هالمعلومه هاي جديدة علي، انه دشت وبالزور وشو كمان انت قلت؟ الدشت زغر؟ والسيخور والجور والكراسورة والزوره. تمام، اسامي كرديه، اسامي كرديه هاي. ايه طبعا اسامي كرديه. طب سؤال استاذ، بالنسبة لسهل الروج، سهل الروج يعني قديش بيبعد عنكم؟ سهل الروج هو امتداد لاراضي بزيت، يقع شرقي ضيعتنا، شرقي بزيت، يعني الدشت بيتصل بسهل الروج. سهل الروج هو امتداد لسهل الغاب، واللي بيفصلوا بين سهل الغاب وسهل الروج هي التلال البركانيه فقط، ولكن سهل الروج هو يعتبر امتداد لسهل الغاب بين جبلي الوسطاني والجبل الزاوية. طب برايك طبعا اسم سهل، يعني سهل الروج وفي ادلب اسم كردي خالص، سهل الروج يعني سهل طبعا. روج نهار. يا ترى صحيح. يا ترى الكرد ما فيهم طمع يعني، والكرد ما كانوا دولة يعني زمن قريب كمان، غير الامبراطوريات الخورية الهورية من زمان طبعا بسوريا كانوا محتلين كامل صحيح. الشمال حتى بحدود حدود دمشق كمان، وما صحيح. كانوا دولة لحتى يسموا سهل باسم كردي. وطبعا ما حدا صحيح. بده، ما حدا بده مثلا انه بشكل دبلوماسي او يعمل معنا معروف ويسمي منطقة باسمنا. اذا هل صحيح. سهل هاد كردي؟ يا ترى من ايمتى اسمه سهل الروج؟ لا أحد يعلم من متى، ربما من أيام أسلافنا الهوريين والميتانيين، يعني أسلافنا الهوريين والميتانيين في تل بحمص اسمه تل النبي مندو، لليوم اسمه تل النبي مندو، يعني كانوا حاكمين نصف سوريا أسلافنا الحيتيين الهوريين الميتانيين، ربما من أسلافنا من هذيك الأيام، ربما أكثر. أنت بتقول يعني يمكن ربما أنه سهل الروج اسم قديم جدا من أيام حكم جدا جدا الخوريين. صح. طيب نحن عرفنا أسماء القرى الكردية في ريف جسر الشغور الشرقي فقط، يعني بخبر المشاهدين أنه هاي صح. بريف جسر الشغور الشرقي فقط. عم قول للمشاهدين ماموستا موسى أنه بريف جسر الشغور الغربي لسه القرى والبلدات أكثر بكثير من ريف جسر الشغور الشرقي. مثلا في صحيح. في ناحية بدامة، ناحية بدامة من 15 من 15 إلى 20 ألف نسمة، هاي من عدة سنوات. وفي حواليها قرى كثيرة جدا، مثلا بكسرية، التفاحية، اليونسية، في قرى كثيرة كمان، أكثر من 10 قرى. صحيح. يعني أحد الشباب هنيك، إخواننا أولاد عمومتنا هنيك، هيك حكى لي، يعني لسه صحيح صحيح. ما تأكد، قال نحن بنطلع 52 قرية كردية في ريف جسر الشغور الغربي. أكثر، أكثر، في 80 ضيعة أكثر. في برأيك في 80 ضيعة حسب توقعاتك؟ في 82 ضيعة، في 80 82 ضيعة بريف جسر الشغور الغربي. طيب هاي بتأكد المعلومات اللي عندي انه معظم ريف جسر الشغور هو كردي. طب نجي على العشائر ماموستا، العشائر الموجودة عندكم في ريف جسر الشغور الشرقي نركز عليها، ممكن تذكر لنا اياها؟ رح اذكر لك اياها، بس رح اعطيك معلومة. تفضل. خلي كمان الشباب بيعرفوها. عام 1700 كان في المسؤول عن الطريقة التجارية ما بين جبلة وبانياس إلى أنطاكيا هو حسن ابن رستم آغا الكردي، وهو كان الآغا بجبل الأكراد، يعني آغا الكرد كلياتهم. ماشي، يعني الضيع من بدامة إلى هضبة القصير إلى سهل العمق، كل هاي الضيع كانت تابعة لحسن ابن رستم آغا الكردي تاجر التبغ. ممتاز ممتاز هالمعلومة. ايوه، فهذه انت مرة سالتني سؤال صله الوصل بين عفرين وجبل الكرد، هذه صله الوصل، سهل العمق، عفرين، هضبة القصير، جبل الأكراد. هذا الطريق، هذا صلة الوصل كان بين أنطاكيا، طريق الساحل. طيب في جماعة فجسر الشغور ما جسر الشغور فيها طريقين. أيام قبل ما كان في بس للاذقية، كان في يتفرع منها طريقين، طريق إلى أنطاكيا وإلى عفرين وإلى جبال الأمانوس، والطريق الثاني إلى الساحل. طيب يعني كانت علاقتنا نحن مع أنطاكيا وحلب كثير قوية. الطريق اللي كان يوصل جبل الكرد بعفرين هذا الطريق، طريق أنطاكيا سهل عمق هضبة القصير، هذا أكثر كان، يعني كان القوافل من هون بتمر. في البعض بيسألوا إنه مين عم يحكي. وفي بدي أعطيك معلومة ثانية، واللي بنى جامع الكبير بجسر الشغور هو هذا الأغا حسن ابن رستم أغا الكردي سنة 1713 بمصاري الخاصة. أما الوالي التركي محمد الكوبرلو اللي كان والي على جسر الشغور أعطى الموافقة لبناء الجامع، يعني وافق. أما التمويل لرعاية جسر الشغور وبناء الخان والجامع الكبير بجسر الشغور وترميم الجسر لخدمة الحجاج والمسافرين هي بمصاري حسن ابن رستم آغا الكردي، وهذه المصادر موثقة بالمصادر العثمانية. بالمصادر العثمانية. خليني أكرر هالمعلومة للمشاهدين، يمكن الصوت مو كتير واضح. الأستاذ موسى عثمان ابن قرية سلة الزهور في ريف جسر الشغور الشرقي. صحيح. عم يقول إنه بسنة 1713 حسن ابن رستم آغا الكردي هو اللي قام بإنشاء ببناء خان في جسر الشغور، وقام ببناء والجامع الجامع الكبير على حسابه الخاص. يلي بيسأل مين هو ضيفي يا جماعة، ضيفي أما هو المثقفين، أما للأسف المثقفين عندنا بجسر الشغور بيقولوا محمد كوبرلو هو اللي بناه. لا، هو الوالي وافق. أما المصاري اللي مول بناء الجامع بجسر الشغور هو حسن ابن رستم آغا الكردي، وكان هو المسيطر على الطريق التجاري من بانياس إلى أنطاكيا. طيب، أمر طبيعي أنه الوالي يوافق، لأنه الحكومة كانت بيد السلطنة العثمانية، ولكن اللي بناها لا، المثقفين ما المثقفين ينسبون للكوبرلو، محمد كوبرلو، أنه هو اللي بناه. هو وافق على البناء، بس التمويل اللي دفع المصاري لبناء الجامع وبإشرافه هو مين؟ هو حسن ابن رستم آغا الكردي. طيب الناس سمعوك يا جماعة. ضيفي هو موسى عثمان. خليني اشرح لهم استاذ موسى. موسى عثمان ابن قرية سلة الزهور في ريف جسر الشغور الشرقي، يعني ابن المنطقة، عم يحكي لنا عن الكرد في ريف جسر الشغور الشرقي. طيب استاذ موسى، بعود لسؤالي بعد ما حكيت لنا هالمعلومة عن حسن بن رستم آغا الكردي. العشائر الموجودة عندكم عندنا بريف جسر الشغور الشرقي. نعم. نعم. نبدأ بالضيعة الأم بزيت. تفضل. بزيت في عشيرتين، شيخان وفي شدادان. عم اسمعك. ايه نعم. وفي كمان من عشيرة الملان، بس اغلبهم نزل على عين الحمراء. عين الحمراء هي بنت بزيت، امتداد لبزيت بسهل الروج، هي بسهل الروج عين الحمراء وبالس. هذه العائلات الموجودة ببالس وبعين الحمراء هن امتداد لبزيت. يعني حاليا بزيت اغلبيتهم شيخان وشدادان، اما عين الحمراء فيها ملان وفيها شيخان وفيها رشوان، بس كله ببزيت، كله بيرجع لبزيت. نعم. نعم. مشيرفة فيها أكثر من عشيرة، بس الغالبية هن بيت ميرمة من عشيرة الملان، وبيت جعفر آل جعفر من عشيرة الرشوان، وفي بيت سليمان عائلة من مشيرفة من عشيرة الكيتكان، وفي بيت خدو من عشيرة البرازي، بس أي فرع ما عندي معلومات. أنت قلت كيتكان مو؟ كيتكان هاي. كيتكان، تمام، تفضل. بس هن هيدي الضيعة مشيرفة أكبر عيلتين هن آل ميرمة الملية وآل جعفر الرشوان، وفي عائلتين ثانيات بيت سليمان يرجعون لعشيرة الكيتكان، وبيت خدو، بيت خدو من برازية بس ما بعرف من أي فرع. طيب انت بس تخلص العشائر بدنا نحكي عن العائلات كمان، تفضل كمل. okay okay okay. بسلة الزهور في شيخان ورشوان، هني أكثر شيء هذول العشيرتين، آل جعفر وآل الحجي وآل سمعو، شيخان ورشوان. وفي عندنا بيت عزيز من عشيرة العلي زر، أصولهم من سروج، عندهم قرابين بكوباني. نعم. نعم. ومزرعة بقداش كذلك يرجعون لعشيرة الشدادان كمان من كوباني. الكفير، ضيعة الكفير جنوب جسر الشغور من عشيرة الشيخان. أما معمل السكر بيت سليمان وبيت هواش وبيت رحال هذول من عشيرة الشيخان، والباقي من جبل الكرد. والباقي من جبل الكرد. طيب. نعم. أما بلميس فهم برازية، من أي فرع كمان ما بعرف، بس برازية يعني. بلميس من عشيرة برازي، بلميس. أري برازية، بس من أي فرع ما بعرف. مش مشكلة. طيب، في لسه عشائر راح تقولها ولا؟ لا، هدول هن، هدول هن. باش باش. في عائلات بتندمج كمان بترجع للشيخان، بس ما متواجدين بهاي الضيعة، موجودين بضيعة ثانية، مثلا بيت هواش موجودين بفريكة وبمعمل السكر من عشيرة الشيخان. في بيت الشبلي بالكسم من عشيرة الشيخان، وفي عندنا بيت عمارو بالقسطون وبالنب كمان كرد خواننا هن، بس ما بعرف من اي عشيرة، بس هن يعني ملتمين معنا بنفس العشيرة. باش العائلات ما مستفيك تذكرنا بعض العائلات اللي عندكم بالريف او غالبية العائلات ماشي. اللي بتتذكرهم طبعا، واحترامنا ماشي، لبقية ماشي. العائلات اللي انت يمكن تنساهم. ما اكيد رح انسى لاني عائلات كثيرة. هلا رح بلش انا من ضيعتي سلة الزهور، في عندنا ال جعفر وآل الحجي بيرجعوا لبيت رستمو، وعندنا بيت عزيز، وفي عندنا بيت سمعو، هاي بسلة الزهور، وفي عندنا بيت خضر وبيت الشيخ، هاي بسلة الزهور. المشيرفة في عندنا بيت ميرما وبيت جعفر وبيت خدو وبيت سليمان. بزيت في بيت حسن نجار، في بيت العلي، في بيت تمرو، في بيت خيرو، في بيت سيدو، بيت الحمدو، بيت عسكر، بيت حمشو، بيت بكرو. هؤلاء اللي عم بتذكرهم من زيت، وفي عائلات تانية معهم يعني لا مجال لذكرهم. بمشيرفة نفس العائلات بعين الحمراء، هي نفسها ببزيت، يعني آل جنجو ولاد عمي بيت جنجو، وفي بيت حمشو، وفي بيت العلي، وفي بيت حسن نجار، وفي بيت بكرو، هني نفسهم امتداد لأهل بزيت. بالنسبة ل مزرعة بقداش هن كلهم بيرجعوا لآل بقداش. آل بقداش. ايه، عندنا ضيعة الكفير، في عندك بيت حسينو، في عندنا بيت عمروكة، في عندنا بيت صالحو، وفي عندنا بيت عابد، وفي عندنا بيت جبو. بالنسبة لمعمل السكر في عندنا بيت هواش، بيت رحال، بيت سليمان، وفي بيت فاتو. في عائلات كثير من جبل أكراد بالمعمل، ما يعني ماني ملم باسماء العائلات، في اسماء كثيرة منهم بمعمل السكر. بشو اسمه بلميس في عندك عائلة يوسفجي، هن هاي الكرد يرجعون لهالجد اسمه يوسفجي، هو هذا جدهم الأساسي، بس كنيتهم بيتكنوا باسم الكردي، في منهم بيتكنوا كنيات ثانية ماني ذاكرها. باش. ايه، وفي عندنا بيت العبد الله متواجدين بالقيماس وبوطبة شمال بزيت، كمان هن كرد شيخان. حلو. بيت عبد الله. تمام. انهيت اسماء العائلات، خلصوا؟ انهيتهم ايه. سلامي لهم جميعا، يعني عائلة عائلة، وسلامي للعائلات اللي انت نسيت تذكرهم لانه كتار، يعني ايه والله. آلاف آلاف، لأنه العدد كبير مثل ما أنت قلت. فحي معمل السكر لحاله أكثر من 4000 نسمة كردي. السؤال، إيه، حي معمل السكر حي كبير، صح. السؤال ما مست السؤال، يعني في ناس من جبل الأكراد في محافظة اللاذقية، في منهم استعربوا. نعم. استعربوا، بيهاجموني على التوثيقات. صحيح. اللي بيطالعها، طبعا بيهاجموني. صحيح. هجوم عنيف للأسف، استعربوا. صحيح. يا ترى عندكم صحيح. في ريف جسر الشغور الشرقي هال19 قرى مع حي معمل السكر، انتو صح. كلكم بتقروا بكرديتكم او لا؟ الكل 90% بيقر، يمكن 10% بينكر او بيتهرب، بس 90% بيقر. 90% من ريف جسر الشغور الشرقي يلي بتحوي حوالي 10 قرى ضمنها حي معمل السكر وهو حي كبير، 90% منهم بيقروا بكرديتهم. يا ترى ايه طبعا. الناطقين بالكردية في نسبة ولا لا كلهم بيحكوا عربي؟ بالنسبة للناطقين عندنا ببزيت كل شيء كان مواليده 1930 أو 35 كان بيحكي كردي بطلاقة. مواليد 1930. ايه. طيب كل شيء من بزيت كان مواليده 30 وقبل بيحكي كردي بطلاقة، يعني هذه ما فيها نقاش. الجيل اللي بعدهم شوي شوي يعني صاروا ينسوا اللغة، يتركوا اللغة. ايه مثلا هلا جدي كان يحكي كردي وستي كانت تحكي كردي، بس ابوي طلع كرديته ضعيف. ابوك كرديته ضعيفة ليه؟ خلينا نجرب، خلينا نجرب. عمي كان يحكي كردي الله يرحمه، بس لما بالضيعة كلها صارت تحكي عربي شوي شوي صار ينسى، نسي كثير. طيب طيب از گاواز وات کم از گوتنێ وەڤت گەرینم ez silava وەڤت گەرینم ez ê mamoste Musa kamilo têstekê çêkin bi Kurdî gelo tu bi Kurdî zanî yan na? يعني اكيد زانم يا. Ê kala ji mer şore bik biaxivin kî. Ka bêje mamoste, ka bêje ka. Gelo mervê we li Kobanê hene? Erê mirovê me li Kobanî hene, li Boraz hene, li Telleyecib hene, li Çort Melle heye, li Kobanî hene. Li Kobanê hene. Pirsek din, tu û zarokê xwe li malê hûn bi Kurdî şore dikin? Erê erê bi zimanî me diştexelin erê. Bijî ji te re. Ez veya min ji te pirsî û ez zanim gelî temaşevana. Ez û mamoste Musa. Mamoste wella zima dudu cem min dudu keçik navê wan Kurmanc, Kurdî. Rojîn û Rosêl. Rojîn û Rosêl. Xwedê wan bihêle. Erê. Spas. Erê ez gava ez te WhatsApp bi hev re dipeyivin, wa tilê cib jî li vir e. Û eşîram dibe eşîram Mûşan baron ala rasî inte û eşîrtek. Erê bi فلما بحكي مع عشيرة موشان. بلي. عشيرة موشان li çiyayê Kurd bir mezin in. Gelek mezin e were. Mezin e, mezin e, eşîra Mûşan gelekî mezin e. Erê. Rast. Rast e. Ez mamoste Musa ne tenê li ser layfê wilo dipeyivim. Gava ez wî ser WhatsAppê bi her dipeyivim li ew li malê bi zarokê xwe bi Kurdî dipeyive. Kurdî dipeyive. Û va camêr ew jî ji Idlib, ji Rîf Cisr Şixûr Şerqî û va bi Kurdî mer dipeyive. Lê me gon bi Erebî ji bo ew kesê ku bi Kurdî nizanibin, fêr bibin zanibin yanî. Erê. Baş e, anha em bên tu dibêjî 90% dibêjin em Kurd in û êdin belkî 10% dibê em ne Kurd in, lê piraniya wan bi zimanê Erebî dipeyivin baş wa tu bi Kurdî dipeyivî tiştekî gelkî baş e. Em bi Erebî peyivin ji ber ku hinek hene bi Kurdî nizanin. Ana êl me gudarî dikin. Em bên li ser خلينا نجي على العادات اللي عندكم في الأعراس. يا ترى الأعراس. تفضل. ايه. الأعراس أيام جدودنا كانت مثل أهل عفرين، عاداتنا بتشبه أهل عفرين كثير. تمام. بيحكونا أيام ستي، يعني أيام يعني كيف كانت دبكاتهم كله كان مثل أهل عفرين، وبيغنوا أغاني كردية، ليلة داية ليلة داية. أيوة، هاي من كم سنة تقريبا؟ أيام ستي، أيام ستي، يعني بدك تقول بالأربعينات ثلاثينات هيك. أها، يعني نفس أعراس عفرين والدبكات كمان. تماماً. وكانوا يغنوا كردي. دبكات، العادات، بكثير امور بيشبهوا العفرين، يعني نسبة التشابه يعني بتتجاوز ال 99%. 99% قال لك باش. آنها وهلا؟ هلا اختلطوا، بعد ما اختلطوا بالضيعة المجاورة صار مثل الضيعة اللي حوالينا، ما عاد يعرفوا الدبكات الكردية، الأغاني الكردية، التراث الكردي، اللباس، يعني لباس ست جداتنا بيركاما يعني وكالما وكي خلكي عفرين نها شروال تنقي بنطلون لاخواتي كان زاني. عفرين عم يسأل شاب اسمه عفرين عم يسأل امتى صار هالتحول، يعني موضوع سياسة تعريب وترك اللغة بعد الستينات، بعد الستينات. بعد الستينات. طيب حاليا الأعراس عندكم شغل موالد ولا لا؟ أعراس في غناء وفي دبك وفي هيك؟ في طبعا اكيد في دبك، بس مثل الضيعة المجاورة، الضيعة العربية مثلنا، يعني نفس العادات ونفس التقاليد. اختلفت يعني عن اهل عفرين، بس ايام انا ايام ستي وقبل ايام يحكوا لي مثل اعراس عفرين تماما، حتى اللباس العروس، التقاليد، كيف بيجيبوا العروس وكيف بياخذوها مثل اهل عفرين. كانوا مثل اهل عفرين بالضبط. طيب هلا تماما. هلا الاعراس مختلطة ولا لا؟ مختلطة، هي مختلطة لأن الضيعة كله بيعرف بعضه. كله بيعرف بعضه. طيب بالنسبة للأحزان، تعازي وغيرها، كيف بيكون التعامل؟ نفس كوباني، مثل أهل كوباني بيعملوا بيت شعر وبيجوا الضيعة على مو بهال10 سنين، قبل 10 سنين يعني. كان في عندكم عيد نوروز ولا ما كان في؟ أنا ما بتذكره، بس أنا لما وعيت، لما كنت بطالب بالجامعة كنت روح احتفل بكوباني، بعفرين، بحلب، حتى احتفلت بسريكاني كمان. حتى بسريكاني انت احتفلت؟ ايه والله هربجي اشترى هربجي. سيور سباس ما مست. والله امر جميل ويدعو للفخر انه كردي من جسر الشغور، ريف جسر الشغور الشرقي، هيك بيحب قوميته بالرغم من الطمس وسياسة التعريب والتهميش ومعاداة حتى اللغة الكردية، ومع هيك بيحكي بلغته ومع أولاده بيحكي كردي. يرحم البطن يلي حملتك. هذا فخر لنا، هذا فخر، هذا فخر لأننا بنفتخر بكرديتنا، بأصولنا، بعاداتنا، بتقاليدنا، نحن بنفتخر بهالشيء. الله يحميك ويخليك. طب عفرين أولا عم يسألك، ما هي السياسة التي اتبعت في تعريب مناطقهم؟ هل هي عبر توطين عرب في مناطقهم ومنعهم من التحدث بالكردية؟ عم يسأل سؤال. بالنسبة لسياسة التعريب عندنا، منعوا أسماء القرى، غيروا أسماء القرى الكردية بريف جسر الشغور وحولوه للعربي. مثلا في ضيعة بريف دركوش كان اسمها جاورجو، حولوه لليعروبية. مثلا في عندنا الحمامة كان اسمها كفريدين، حولوها للحمامة. في عندنا ضيعة اسمها بلو، حولوها للبشيرية. صح. مثلا في عندنا كثير ضيعة تحولت أسماء للعربي، هاي الأسماء. بالنسبة للأراضي أنا حكيت لك ما سهل الغاب وسهل الروج كان مستنقعات، فالدولة لما تجففت هذه الأراضي بال55 أو 60، ماني حافظ التاريخ، وزعوه على الفلاحين، وأخذوا الأرض من الأقطاع كمان وزعوه على الفلاحين. عرفت كيف ما مست؟ بعد السبعينات لما صارت الوظائف صار يغروا الناس إن يا بتكون بحزب البعث بيكون لك وظيفة، يا إذا مانك بحزب البعث ما بيطلع لك وظيفة. فلهيك الناس للأغلب صارت تفوت بحزب البعث مشان تفوت بالوظائف، يعني طمع نفسي، طمع. وشوي شوي الناس كمان وقبلها تركت لغتها، وشوي شوي ايوه صاروا يتركوا لغتهم وصاروا ينكروا اصلهم وصاروا مشان وظائف، مشان الوظائف. طبعا انا ما بدي اذكر الموضوع مشان الحساسيات، ولكن نشرت فيديو بهالخصوص، فيديو توثيقي، وذكرت فيه المصادر كمان. نعم نتو برست نفس السياسة مورست على روج آفاي كردستان، كمان بنفس السياسة من عهد العثمانيين عم لاحظها في ريف حلب الشمالي ومناطق الباب وعزاز وأخترين وجبل سمعان. هن كمان بالعهد العثماني كانوا يوطنوا التركمان، وبعد ما استلمت الحكومات الأنظمة العربية صاروا يوطنوا العرب ضمن قراهم للأسف. أكيد. يا ترى أنتو الكرد، نقول هال90% من كرد ريف جسر الشغور المقرين بكرديتهم، أنتو التواصل بيناتكم يعني في رابط معين يربطكم ببعض، رابط لنقول جمعية، أو رابط عشائري أو أي شيء تاني؟ في شيء بيربطكم ببعض؟ كلمتكم في رابط قوي كتير، رابط قوي كتير. يعني نحن لغينا اسم العشائر، صاروا كله عشيرة واحدة، عشيرة الكرد كله. يا ريت لو تقرب. وحتى في شيخ واحد، في شيخ لكل الكرد، الشيخ نصر حاليا يمثل القرى كرد جسر الشغور الشرقي جميعا. الشيخ نصر سليمان. وبالإضافة لأعوانه، بالإضافة بيعاونه وجهاء العائلات الكردية. طيب إذا المشاهدين ما سمعوا، الأستاذ موسى عثمان ابن قرية سلة الزهور في ريف جسر الشغور الشرقي، أنا سألته إنه يا ترى شو هو الرابط بينكم أنتم الكرد في ريف جسر الشغور الشرقي هال19 قرى الكبيرة، يعني الرابط سواء اجتماعي، رابط عشائري، أي نوع من الروابط. عم يقول إنه في رابط قوي جدا، شلنا أسماء العشائر كلياتها وفي عنا فقط عشيرة الأكراد. يعني عملوا الكرد توحدوا تحت اسم عشيرة الأكراد، وإلهن شيخ كمان ومجلس استشاري كمان اللي بعرفه، وشيخهم هو الأستاذ نصر سليمان، صح؟ صح، شيخ نصر. نعم، الشيخ نصر، الشيخ نصر. أمر نعم. يعني هل طب هل رابط هذا الشيخ نصر، وأكيد في لجنة عند معه ولا ما؟ نعم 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 نعم، في وجهاء العائلات كلها بتكون معه أكيد. طبعا أنا شفت فيديو للشيخ نصر وكردنا بريف جسر الشغور الشرقي كيف اجوا على جنديرس أثناء المجزرة اللي قام بها مرتزقة الجيش الوطني السوري التابع للاحتلال التركي، كيف اجوا وعزوا وقالوا نحن معكم. أنا شفت صح الفيديو. صحيح. يا ترى، صحيح صحيح. يا ترى الشيخ نصر واللجنة، لجنة عشائر الأكراد، شو هي مهمتهم يعني؟ بهذيك الأثناء يعني هزوا كيان المجزرة، هزت كيان، والكلمات الأم القتيل وأخواته لما كانوا يقولوا إن نحن قتلنا لمجرد أن كرد، هذه هزت كياننا، يعني اعتبرنا إهانة هذه. لذلك الكرد هبوا بجميع مكوناتهم بريف جسر الشغور، وعملنا وتشاورنا في جميع الوجهاء وتشاوروا مع بعض، وحتى طلعوا معنا كمان كرد جبل السماق من جبل باريشة، وجميع الكرد الموجودين من ريف حما وحمص تواجدوا معنا كذلك، وذهبنا باتجاه جنديرس لمناصرة أهلنا بجنديرس وإنكار استنكارا لهذه المجزرة، وللوقوف مع أهلنا بعفرين وللإثبات بأننا دم واحد. نحن بأهل، أنا بعتبر حالي امتداد لأهل عفرين، يعني أنا من عشيرة الرشوان، هي العشيرة تعتبر امتداد كبير بعفرين، يعني أنا بعتبر كل أهل عفرين، أنا بالنسبة لي بعتبر حالي امتداد لأهل عفرين. أنت هني أهلي ونحن أهلهم. أنت وأنتو امتداد طبيعي سواء دموي أو جغرافي لكل الكرد في الأجزاء الأربعة لكردستان. سرسري من ماموستا، سرسرة وسرچاوة. صاغ بالتاني أز اشتا برسم ماموستا شيخ نصر أو كوميت لجنة خو، يعني هاللجنة هاي. نعم. شو هي مهمتهم مثلا؟ مهمتهم كأنه بيحطوا مثلا أعراف، شيء تقاليد، يمنعوا شغلات ويدعوا لشغلات منيحة أو وحدة الكلمة، يعني شو هي مهمتهم؟ مهمتهم عندهم عدة أمور. أولا لتوحيد الكرد، ثانيا الشغلة الثانية لحماية الكرد من أي اعتداء يطال أو ظلم أي يصير، أي شيء بيصير بحق الكرد. ثالثا إذا صار مثلا دفع مصاري بيدفعوا سوا، إذا صار نزاع بيتدخلوا لحل أي نزاع. يعني الإخوان الموجودين بالمنطقة مثلا بيعرفوه للشيخ نصر أو وجهاء الكرد، إذا بتصير مشكلة بالمنطقة كمان بيكون دور للكرد بحل المشاكل، لنصرة المظلوم، ولردع المظالم. ايه دياكو انه الكرد في حمص، ايه الكرد كتير كرد موجودين بحمص، وانا وثقتهم دياكو بقناتي على اليوتيوب، وثقت موجودين يعني بحمص، ايه موجودين بشين وبرشين، وفي باكثر من ضيعه، موجودين بالكراد الداسنيه، في ببعرين. برافو. في كثير كثير في ضياع. وعندنا اولاد عمنا بحما، اولاد عمنا اللزم يعني بجريجس وصاوة، اهل عمنا بجريجس وصاوة لليوم بيحكوا كردي لليوم. صح صح، انا نشرت عن قريه جريجس، وشاب من جريجس هو بصوته عم يقول ام كرمانجن وام بكرمانجي دبيفن واف جندي ميت، يعني كلامه هيك حلو. اما بحمص، بحمص عدد القرى الكرديه في حمص اكثر من عدد القرى الكرديه في كل محافظه ادلب. يعني صحيح. للاسف لسه ما وصلت لتوثيق كثير من قراهم، ولكن وثقت البعض. الرستن تابعه تابعة لحمص. ايه لحمص. وثقت قرية بالرستن وقرية ثانية كمان بحمص، وفي وعود انه يبعثوا لنا، بس لسه للاسف ما سنحت لهم الفرصة بسبب الظروف الأمنية اللي بيعيشها أهلنا في كل الجبل، سواء باللاذقية أو بإدلب أو بحما، وكمان في حمص. طبعا حمص مش تابعة صحيح. للأكراد. صحيح ماموستا، نحن ابتلينا بأناس شوفينيين جهلة لا يعرفون شيء، لا بالتاريخ ولا بالثقافة، يعني يتهجمون على الشعب الكردي بدون علم ولا ثقافة ولا تاريخ، يعني لا يعرفون شيء أبدا أبدا أبدا، ويرجمونك ويسبونك ويستحقرونك مجرد لأنك كردي، ولا يعرفون شيء حتى بالتاريخ ولا باللغة ولا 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 أبدا، مجرد شوفينية وحقد وكره فقط. طبعا طبعا، تصور شو عم يقولوا لما بوثق القرى، بيقولوا طبعا يعني اذا اسمه مجرد اسم، يعني جبل الاكراد مجرد اسم، يعني على اساس الاكراد كانوا دوله وفرضوا هالاسم، فرض مثل ما انتم عم تعربوا قرانا، هن كمان فرضوا اسم جبل الاكراد على هالجبل هذا؟ لا، باختصار لانه اهله كرد، والحمد لله غالبيتهم لسه بيقروا بكرديتهم، وكل شيء عندهم متشابه مع اهل عفرين كوباني وجريسبي للجزيرة، الجزيرة يعني من سريكانية إلى ديريك، يعني كرد هن. بلي بلي، الكرد فرسان الشرق، مو فرسان فرسان. تفضل ماموستا، إذا بدك تفضل احكي، عم نسمعك. عم قول نحن الكرد فرسان الشرق. بلي في ابن عمنا عم يحكي، عم يكتب انه تحياتي لك من سمير جناورو من جبل الأكراد. جناورو جناورو، هري هري جناورو. على راسي بيت جناورو. بتعرف شو معنات جناورو؟ للأسف يمكن ها لأنه عيلتكم كبيرة أخي سمير، واحد منكم يعني صار يتشاجر معي بالتعليقات على اليوتيوب. قلت له طب يعني كنيتك جناورو، كنيتك جناورو، جناور، تعرف أخي سمير ابن العم، تعرف شو معنات جناورو؟ جناورو يعني الوحش، عم نقول عن الوحش جناور، جناورو. فاسم اسمكم كردي، اسم جدك كردي، مثل ما كنيتي كولو كردي، اسم كردي يعني الرجل المستقيم. جناور تعني الوحش، هذا اسمكم. طب انت كيف عربي؟ ما فهمت يعني، للاسف في هيك شيء. مرة كمان تصديقا لكلامك، مرة شفت عنا بضيعة بالجبل الزاوية، واحد من بيت زنقلو، قلت له انت بتعرف شو معنى زنقلو؟ زنقلو؟ قال لي لا، اري زنقلو. قلت له معناتها الجرس. برافو. قال لا ولو معقول؟ قلت له والله اسمك كردي. قال لي ما بعرف. قلت له انتم كرد؟ قال لي لا. قلت شو جاب الاسم اللي عندك؟ قال لي ما بعرف. شفت؟ هلا امنت بالله يا مشاهدين والاستاذ موسى، انت اذا اسمك طبعا اسم موسى مو اسم عربي، بس اسمي علي مثلا، يعني نتيجه انه صايرين مسلمين، فاسامي العرب صارت مو مثلا مكروهه بالنسبه لنا او غريبه بالنسبه لنا. اما الكرد يعني مو اصحاب هالسلطه وما فيهم طمع مشان الناس تسمي اسامي اولادها العرب او الفرس او الترك باسامي كرديه. اذا ما كانوا كرد فما راح يكونوا جناورو، رمو، صح. زنقلو، يعني الجرس، ما راح يصير هيك. يعني شو هالحكي؟ وبيت سينو مثلا، سينو كمان بالجبل. بيت سينو، بيت قاسمو، بيت سلو، بيت سنو. بالضبط. بيت سمو. بيت كنج. بريمو. بريمو كنج، في كنج كمان باللاذقية. في ايه في. اما عفرين، عفرين عم يوجه لك رسالة، يقول وجه لضيفك رسالة شكر محبة وإجلال على تمسكه بوطنيته وقوميته رغم كل الضغوط الشوفينية التي مروا بها. وعم يسلم عليك أستاذ موسى طبعا، ونحن بنسلم عليه ونقول له منا كل الاحترام والتقدير والمحبة. الله يحميكم. إبراهيم صادق شو يقول، شو وضع أكراد جبل الأكراد خاصة في قرية سلمى؟ للأسف الأغلب ينكروا أصلهم. إيه أخي إبراهيم الكثير، أنا وثقت قرية أو مصيف سلمى، العفو، بلدة كردية، وثقتها طبعا مو بس سلمى، ناحية خاصة طرف اللاذقية، يعني الجزء جبل الأكراد باللاذقية في كثير منهم استعربوا للأسف. أستاذ علي، بس. بس بدي احكي كلمة مشان سلمى. ايوه. مرة في بتذكر مرة في واحد من بيت الحجي حاول ينكر اصله. صح. انا صارت معي شغله بجبل الاكراد بسلمى مع بيت نور الحجي، يعني هني اغوات بيت سلمى معروفين، هني اصحاب بيت مع عمي، عمي كان مختار الضيعة، وهني وعمي المختار كثير كانوا صحبه. المهم مرة كان عم نشرب شاي يعني بيت نور الحجي هن نفسهم يعني. صح. فكان في ختيار كبير، كان في ختيار كبير بالجبل، انا عم بحكي بالجبل اكراد مو عنا، انا كنت عندهم يعني، كنت عندهم بالجبل، ضيعه اسمها معربه. المهم فكان معنا ختيار كبير منهم من بيت الحجي، ف عم نشرب شاي وعم نحكي، عم بيشفتوا عم يفتخر باصوله الكردية، عم يقول احنا اكراد واغوات وعم بيفتخر باصوله، بس ما بيعرفنا نحن مين. المهم قلت له حجي انت بتعرف تحكي كردي؟ قال لي ايه بعرف. قلت له متاكد انت بتعرف تحكي كردي؟ قال لي بعرف. قلت له ابي منتو تشاوي روشيوات تشاوي حليوات تشاوي. قال لي انت شو عم تحكي؟ قلت له عم بحكي معك كردي. قال لي من وين انت؟ قلت له انا ابن اخونا المختار، انا من سلة الزهور. قال لي على راسي والله، قال لي والله انا بس قدام الغرب بحكي اني بعرف احكي كردي، بس انت بتعرفوا تحكي كردي؟ قال لي والله ما بعرف، بس انا قدام الغرب بحكي هيك. ايوه. على كل يعطيه العافية. وبيت الحجي، بيت الحجي لهم مواقف كثيرة، صحيح في جزء إيه طبعا، ايه طبعا، ايه اكيد اكيد جزء منهم مستعرب، ولكن كرد ومفتخرين بكرديتهم. راح اسالك. اي والله طبعا انا يعني في احتكاك كثير بيننا وبينهم، حتى كان في زيارات، وكان في حتى كان الله يرحمه نسيت اسمه من بيت الحجي، كان عامل بيته منتدى للمثقفين الكرد من عفرين، من حمص، من حما، من كوباني، بيجوا لعنده. بالضبط. عبد العزيز، ها هلا تذكرت اسمه، عبد العزيز الحجي. عبد العزيز الحجي، وكان بصدد دراسة. أيوة. عن جبل الأكراد، يعمل دراسة عن جبل الأكراد وقرية سيترب وغيرها، ولكن القدر للأسف ما أسعفه وتوفى. آجر يقول في بمنطقة ريف حماة اسمها سوران، هل سكانها أيضا من أصول كردية؟ كلهم كرد. كان معي واحد بالعسكرية من سوران، مساعد بالعسكرية، كان يقول كلياتنا كرد ومن سوران، بالنسبة اللغة اللي بيحكوا فيها سوراني. اها، من سوران والسورانية باللهجة يعني. فالعجيب. أيوة. لما بيجي لك حدا بيقول لا مو كرد. طب okay، قرية مزين، يعني قرية مزين نفس الاسم في بعفرين، من وين اجى هالاسم مزين؟ واحد. قرية باصور، باصور من وين اجى؟ يعني الهواء الاحمر او الهواء الحاد؟ الهواء الاحمر. إيه؟ مثل كلمة عكو، مثل كلمة القبينة، كبانة، هي ستة البيت. ايوه. سيتربة، ثلاث قبور. سيترب بالضبط. طب هدول من وين اجوا؟ يعني بعض الاسامي واسامي هلا حكينا اسامي. ما مستا انا بجبل الاكراد بعرف ضيعه ضيعه، وقاعد معهم وشارب شاي عندهم واكلين سوا، وفي زيارات كثير كثير كثير، يقرون بالكرديه تماما. يعني انا بعكو على طول كنت موجود، بعكو بالقبينه كلهم يقروا بكرديتهم، بس في ناس ما بتقر، بس انا قاعد معهم، يعني مش اني سمعان. طيب ماموستا، هالمعلومة راح أعطيها لك وللمشاهدين. صار لي سنتين وأكثر متواصل مع أهلنا بجبل الأكراد، لاذقية، إدلب، وحما، جسر الشغور، بالإضافة إلى حمص. حمص ما في جزء منها تابع لجبل الأكراد، خاصة باللاذقية. باللاذقية نتيجة التشدد الديني، وخاصة دخول جماعة الإخوان المسلمين، مفهمينهم يعني الشباب باللاذقية عم يحكوا لي، الكرد أولاد عمومتنا عم يقولوا إنه فهمونا إنه لما بتقول كردي يعني عيب. كيف يعني عيب؟ شوفها، إنك تقول عن حالك كردي يعني عيب، هيك مفهمينه. وين؟ وين هاي؟ باللاذقية، جبل الأكراد باللاذقية. ليش عيب؟ هيك مفهمينهم للاسف، وخاصة مثلا الحكومات سوريا، مو بس حزب البعث، يعني نحطها بس برقبه حزب البعث، لا، حزب البعث والاحزاب اللي قبل حزب البعث، مثل ما انت هلا قلت بالستينات بلشت موضوع التعريب، يعني تهميش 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 بشكل كامل. يعني انا عم بحكيك على ضيعه القبينه، يعني الضيعة اغلبيتها بتنزل على اللاذقيه وبيروحوا على لبنان ليشتغلوا، يعني مهمشه الضيعة، مهمشه. سمير جناوي عم يكتب القبينه، القبينه فينك تقول من اجمل ضيعه جبل الاكراد، فيها اطلالة على اللاذقيه وعلى الغاب، يعني لو بيعملوها منطقة سياحية من اجمل المناظر. كبانه باللاذقيه مو؟ طريق التابعة للاذقيه. وبتطل على سهل الغاب، على الطرفين، على سهل الغاب وعلى البحر. نشرت من اجمل الضيع هي القبينه. نشرت بس مهمشه. انا نشرت عن مطعم، يعني تصور هيك ضيعه، هيك ضيعه ما مطعم ما فيها، مطعم ما فيها. طبعا لان منطقة كرديه، كباني جاي، نحن بنقول كباني، يمكن بغير مناطق عم يقولوا كباني، يعني ست البيت. ايوه ستة البيت، صح، ست البيت. نقرا شو كاتب ابن عمنا سمير. منيح؟ سمير جناورو عم يكتب: أنا كردي وأفتخر، ونحن نفتخر فيك وباسم عيلتك الحلو. ماموستا بدي أضيف أنا معلومة عنا بجسر الشغور. بالنسبة لعشيرة الأكراد في كمان معنا لجنة كبيرة من جبل الأكراد هي متضامنة ومتحالفة مع عشيرة الكرد، وهم نسبة كبيرة من جبل الأكراد متواجدين عنا بجسر الشغور ومتحالفين مع عشيرة الأكراد. ممتاز. بجي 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 جومرت، شو عم يكتب لنا جومرت؟ نسبة كبيرة، وحتى عند اللجنة بتمثل جبل الأكراد ولا ينكرون أصلهم ويفتخرون بكرديتهم. بالضبط بالضبط بالضبط، ودائما إلي تواصل معهم. وحتى شاركوا لما راحوا على جنديرس واستنكروا الجريمتين، الجريمة الأولى لما استشهدوا 4 شهداء، ولما قتل الشاب محمد بالفرن كمان راحوا سوا. اها تمام. جومرت عم يقول بدي ابعث لكم رقم الاستاذ حسين نعامه من كنسبة. كنسبة هي مو قرية كبيرة طبعا، كنسبة في كتير قرى تابعه لها، وعم يقول بيعطيك تفاصيل عن الكرد هناك. بكون ممنون لك جومرت، وتخبره كمان انه علي كولو يتواصل معك. وشاب كاتب اسمه فرانس: انا كنت عسكري بسنة 2000، طلعنا مهمة على جبال صنفه، التقيت بختيار، قال نحن أكراد بس نسيت اسم الضيعة. عيسى، عن أي قرية؟ إذا قصدك كبانة فبجبل الأكراد باللاذقية. أستاذ موسى، تي كاربة. نعم نعم. تي تشج مربيش كا ألا هنكي كردي ببيفنو؟ أري. كا بيجي تي تش كرديج مربيجي؟ نا تشتكتنا معلومات، كي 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 نا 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 معلومات نا آگاهي، يعني كرد آنها أزبيجم كاج مر گوتن كي بيج أم كسي عفرين كوباني جزيرة تي تشج مربيج گوتن كي، يعني جبوك أم بيتر نزيكي هر ببن أم هون. أري أز دبيجم يك ببن يك ببن، أجر أم نابن يك أم هرن يك بيك. بيجي راستي. أري والله. ئەم دخوازن یەکێتیە، براتیە، وەکهەڤیە، ئازادیە، گی وەکهەڤی، گی کوردن، گی ملەتی کورد، گی وەکهەڤی. ئینشاءالله گی ئەم یەک بن، ڕۆژهەڵات و ڕۆژاوا و باشوور و باکوور، گی ئینشاءالله یەک بن و یەک ببن. Bi hêviya Xwedê ê wek te di nav me de bin, wilo Kurd perwer em ê bigihên a xwe, bi rêdana Xwedê. Erê ez ber werim bi Kurdistanê mezin. Kurdistanê warê me ye, welatî me. Warê bav û kalan. Gelî temaşevana ez pirskê ji we bikim gelo, yanî hûn wilo bawer dikin ku Kurdek me Cisr Şixûr wilo bi vî rengî dipeyîve qise dike ya deng dike wilo Kurdiya wî jî xweş e. Ez nizanim kesnî wilo we dîtibin. Ev ê me bi xwe kêfa min gelekî tê bi mamoste Mûsa re. Xwezî îro ana derketiba li ser ekranê û ez karim ji wer vay diya koşter dibê her bijî mamoste Mûsa. Sana Ehmed dibê çi mamoste Mûsa? Çi dibêje? Dibê ma em seddiq em yehkî hêk Kurdî hilû. Yani dibê ez bawer nakim. Dibê çima wilo xwe Erê erê bismam em bi kurmancî biaxivin. Zimanê me biaxivin. Bijî ji te re û ji zimanê te re û ji dilê te re û ji mejiyê te re jî. Spas, zor spas mamoste. نفتخر بهالشيء أكيد. ونحن بنفتخر فيكم ومبسوطين كتير إنه السوشيال ميديا خلتنا نتواصل معكم ونتعرف عليكم. وأنا صار لي اي والله أنا وأنت بنعرف بعض أكلها شو سنة، أكثر من سنة، أكثر من سنة، سنة ونص يمكن، أنا وأنت بنعرف بعض. باش ماموستا، كلمة أخيرة للمشاهدين إذا حابك تقول شيء وبدنا نسكر. لا لا، سلامتك ماموستا، بدي أوجه بس تحية لكل أهلنا الكرد. تسلم، وهن كمان بيوجهوا لك التحية، وأنا بوجه لك التحية لأنك جاهز دائما لتقول معلومات عن منطقتنا الكردية هنيك. يعطيك ألف عافية، بتشكرك. وخباتا ما خوش. الله يسلمك ماموستا سرسري من سرچاوي من دواء ما باش وخوش به. سرسري بسرچاوي بخاطري سرسري من سرچاوي بخاطري وا. سرچاوي سلاف وريس.